عودة لتواصل مشاهدينا، وفي هذه الفقرة المميزة إن شاء الله بيكون معانا الدكتور أحمد عمارة، مدرب واستشاري صحة نفسية بالطاقة الحيوية، وباليوم بيكلمنا بشكل مفصل عن المشاعر وما هي المشاعر. حياك الله ويانا دكتور. حياك الله دايما يا رب، والف مبروك على البرنامج. ربنا يوفقك. الله يبارك فيك. نحن سعيدين انك ويانا في اول حلقات البرنامج. دكتور طبعا سماح اكثر وحده متحمسه حق هاي الفقره على فكره. والله انا متحمس اكثر منك. ربنا يوفقك. انا كلي مشاعر جياشه يعني. ايوه، هنا مربط الفرس يا دكتور. حلو. هل في شيء اسمه مشاعر ولا نحن عايشين على اساس اذا في شيء؟ خليني اقول لك حاجه انا اول مره اقولها في حلقه على الهواء. نعم. يمكن انا عملت بحث مطول على موضوع المشاعر، كان عندي كورس اسمه قوه الحب، فكنت عايز اتكلم عن المشاعر وقعدت اعمل بحث، فلقيت مصطلحات كتير، وانا عندي قناعه كده عشان اقدر افهم لازم افهم كل مصطلح. صحيح. فلقيت مصطلح اسمه يشعر، ومصطلح اسمه يحس، ومصطلح تاني اسمه يتذوق. نعم. حلو. فوجئت ان لا يوجد نص ديني بيقول ان احنا بنشعر اصلا. سبحان الله. يشعر حتى لو خدناها بالفاظ القران معناها يدرك. وهم لا يشعرون وهم لا يشعرون، يعني أيوه. انه عارف مثلا في ايه بتقول ايه؟ الا انهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون، هو مش مدرك. أيوه. فكلمه يشعر معناها ادراك، يعني جايه من اشعار ايضا. ايوه جايه من اشعار، انها خليك تدرك ان في شيء. اشعار معناها تعلم. يعني انك تعلم تدرك، مثل يقولك اشعار بالشيء يعني اخبار بالشيء. ايوه انك عرفت. وبعدين طب قلت يمكن هي الاحساس والاحاسيس. أيوه. لقيت ان يحس معناها انه يعرف عن طريق غير مباشر، يعني انا حاسس ان في حاجه هتحصل. صح. هنا مفيش لسه الفيلينجز بنسميها والمشاعر، ده هي بس معلومه وصلتني بطريقه بالتخاطر مثلا، او بنسميها بقلب الام، انا حاسس ان ابني عنده مشكله مثلا. ايوه، مش هو ده الحدس. ما هي ده الحدس بقى، اللي هو الاستخدام الاحساس عباره عن حاجه جوانا كده بتخلينا نلتقط اشارات. نعم. غير مرئيه. واكتشفت ان اللي احنا بنسميه مشاعر اسمه تذوق. تذوق الالم، تذوق العذاب، تذوق كذا، تذوق، فهو عباره حاجه بندقها. يعني هي فعلا في القران ليذوقوا عذابه. ايوه ليذوقوا. أيوة. يعني هي هل تبغي تقول دكتور ان هي نتيجه؟ ايوه، فهي مش شيء موجود، هو نتيجه دخول شيء الحيز بتاع نفسي او طاقتي، وبالتالي انا اقدر اعرف من نوعيه التذوق ايه الشيء الموجود، اذا كان حلو او ايجابي. أيوة. او سلبي. الحاجه المفاجاه الثانيه بقى ان مفيش حاجه، يمكن الناس تتخض مني وممكن يعني تقوم تضربني دلوقتي. مفيش حاجه اسمها لا مشاعر سلبيه ولا مشاعر ايجابيه. طب شو اللي واخيرا يا دكتور، واخيرا الله ينصر دينك. ثانيه واحده. احنا بنقولها مجازا، ولكن انا سافصح عن يعني انا يمكن الناس كل فتره كده بنحاول كل ما الوعي يزداد نزود شويه في المعلومات، عشان كان زمان ممكن تلخبط الناس. المشاعر كلها محايده. انا اللي لو رفضتها بتبقى سلبيه. يعني هديكي مثال بسيط، التذوق اللي هو الطعم المر، في ناس بيكرهوه فيعتبروه سلبي. صح. وفي ناس بيحبوه في البن مثلا، فعلا، فبقى ايجابي. البن لو مش مر ما تستمتعش بيه. لان هي من تجربتك انت شو كانت. أيوة. مع الاشياء. اذا المشاعر كمشاعر هي محايده، هي تذوق شيء ما، وانا اللي بخليها سلبي او ايجابي برفضي او قبولي. نعم. دكتور ممكن اسالك سؤال؟ شو اللي يوصل حضرتك انك تحلل شيء مثل هذا؟ شو الدافع؟ يمكن دايما انا اللي بيحركني في شغلي دايما ان انا بقعد ابحث عن الروت او الجذر بتاع كل شيء، مش المشاعر. مش المشاعر. يعني حتى كمان المشاعر هي عباره عن نتيجه لفكره معينه في الجسم. صحيح. الفكره كونت طاقه. دايما بنعرف حتى المشاعر في مفهوم الطاقه، المشاعر هي التذوق الحسي للطاقه المتولده من الافكار. انا ولدت فكره في دماغي. صح. عملت طاقه، جسمي بيتذوقها، ده اللي بنسميه احنا مجازا مشاعر بقى. ايوه، هو تذوق طعم الفكره اللي في دماغك. تمام. لو الفكره سيئه الطعم بتاعها هيكون مش محبب ليك، اللي سميناها مشاعر سلبيه. ولو الفكره ايجابيه او حلوه طعمها حلو احنا بنسميها مشاعر ايجابيه. هذا اللي بتسميه دكتور تحييد المشاعر. ايوه، التحييد معناها ان انا اتقبل فتصبح كل المشاعر محايده مش مرفوضه، وبالتالي اقدر افكر ساعتها واخد قرار صائب. لان اللي بيحصل ايه بقى؟ دايما الانسان نوعيه المشاعر بتاعته، ودي قاعده انا قلتها كتير وعايز الناس تنتبه ليها وتركز، انها من اخطر قواعد الحياه. بحسب نوعيه المشاعر اللي عندك ستقتنع بالافكار اللي تؤدي الى مزيد من المشاعر دي. بمعنى انا النهارده عندي مشاعر حزن. نعم. خلاص، عندي مشاعر ضيق، مشاعر عذاب، مشاعر الم، ومستمر فيها. في التوقيت ده لن اقتنع باي حل الا اللي يودي لنفس المشاعر دي. صح. ولو انا سعيد، مسرور، عندي بهجه، عندي شغف،
مشاعر بنسميها إيجابية. نعم. في التوقيت ده بقتنع بالأفكار اللي تؤدي لنفس المشاعر دي. فدايما أقول للناس احذر أن تأخذ قرار وانت في إلا وأنت أيوة لازم تكون مركز المشاعر دي نوعها إيه. وبعدين كمان زيادة المشاعر في الحالتين سلبي، يعني حتى مشاعر الفرح لما تبقى زيادة بتقلب عكس، والحزن لو زيادة بيقلب عكس. فكون محايد. مشاعر الحياة بيؤدي إلى حالة من السلام الداخلي أو اللي بيسموه الانر بيس أو المشاعر السكينة. دي أقوى حالة تستطيع أن تتخذ فيها أي قرار ويكون صائب بنسبة عالية جدا. بس ما أدري إذا توافقني الرأي دكتور، أنا أتساءل نوعا ما بأن رياكشنات الناس، ردات فعلهم الشعورية أيوة تختلف من شخص إلى آخر. هي عفوية تكون هي في شخص يكون متدفق المشاعر وفي شخص يكون لا. هل هذا الشيء له علاقة بتكويناتنا الداخلية البيولوجية؟ لا، هو وراثية. حلو السؤال ده. خليني أقولها من الأول من روت. الفكرة تولد طاقة. نعم. الطاقة تولد مشاعر وبيحصل معاها تغيرات في الجسم بيولوجية بقى أو فسيولوجية. حلو كده؟ بيحصل تغيرات بسبب الفكرة اللي ولدت مشاعر. يعني هدي مثال بسيط. طب لحظة، الفكرة أصلا من وين جت يا دكتور؟ ما مرات الأفكار حلو قوي. وابل من الأفكار يجيك. الأفكار أبسط نموذج ليها، يعني في أفكار أنا اللي بخلقها بتفكيري وفي أفكار بتسبح في الكون زي بالظبط ترددات الموبايل. أفكار بتسبح بتيجي بقى ليا كتير بحسب نوعية المشاعر والأحاسيس اللي عندي، اللي احنا بنسميها نوعية الطاقة. بحسب نوعية الطاقة اللي عندي بتشد أو بتأتراكت أو بتلفت انتباهي للأفكار المساوية ليها، فتلاقيها بتجيلي كتير. حاجة مهمة كمان إن ودي لو الإنسان انتبه ليها يبقى مرتاح جدا جدا جدا، إن أنا أي شيء في الكون ربنا خلقه محايد. نعم. الإحساس اللي بيتكون جوايا نتيجة الشيء ده هو تابع على الفكرة بتاعتي. وازاي اثبت بقى ان الفكره هي اللي بتولد الهرمونات في الدم او بتولد حتى مواد بنسميها فيزيكال. ساعات فكره تولد سموم، صح. وساعات فكره تولد اندورفينز تجيب سعاده. بدي مثال بسيط. لو انا النهارده مثلا جبت بني ادم وقفته كده وقمت مطلع قدامه اسد. نعم. فهو شاف الاسد فكون فكره ان الاسد ممكن ياكلني او يخربشني او يعورني. بيولد، لو حد طبيب النهارده بيقيس الكيمياء بتاعه الجسم هيلاقي ادرينالين عالي جدا، مواد افرزت. صح. نعم. طب انا الاسد موجود والشخص موجود، قمت مخليه يشوف ان الاسد مربوط والحاجه اللي مربوطه قصيره فمستحيل يوصل لك. فالفكره هتتغير، هتلاقيه بقى هادي. نزل الادرينالين. فالاسد موجود. أيوة. والشخص موجود، ولكن الفكره يا بتهدي الادرينالين. أيوة. يا بتعليه. ايوه. طب لو قلت له على فكره ده اسد صناعي بس شكله يا راجل هتولد مشاعر مختلفه. أيوة. بمواد مختلفه في الجسم. أين الفطرة من هذا كله؟ الإنسان ما يكون عنده مشاعر فطرية أيضا؟ طيب خليني أقول مفاجأة في الحتة دي. إحنا الفطرة. دكتور شوف معنا هالفيديو قبل الفطرة. يعني بيبين يعني المخ بيحلل الأشياء اللي أيوة. بره وبعدين بيدي الإشارات للجسد. والمخ من مخ، يعني من إنسان لإنسان طريقة التفكير في تقبل واستقبال المعلومة أو الموقف تختلف. صح. بناء على بناء على الحالة الجسمية، بناء على الجوع أو الشبع، بناء على الضعف أو القوة، بناء على البيئة اللي أنا عايش بيها. أنا هدي مثال بسيط. مثلا عندنا في مصر كلمة مرة شتيمة، في لبنان كلمة مرة حاجة حلوة. يعني في مطرب لبناني مش عارف اسمه إيه راح في مصر عمل أغنية كوني مرة، حصل له مشاكل كتير كأنها شتيمة يعني. فهي البيئة والثقافة المجتمعية بتأثر كمان. فأنا دايما بندي مثال في المحاضرات في الحتة دي. أنا بقوم مثلا موقف بنت معانا في المحاضرة، فهم قايل لها ما شاء الله عليكي لبسك حلو، تقول لي شكرا. أقول لهم بقى تخيلوا لو هي ماشية في الشارع هي نفسها وأنا ماشي وراها ولا لبسك حلو، هتقول لي تلمى إيه الأدب. صحيح. ليه؟ فسرت الموقف مختلف. صحيح. طب لو إحنا النهاردة أنا وهي نفس الشخصين وفي حريقة مثلا وفي حد جوه ممكن يتحرق أو يموت والناس الله أكبر بيكبوا مية وانا بقول لها لبسك حلو، انت فاضي، تجننت، انت فاضي. ايوه. ايضا المواقف وتفسيري بيدي مشاعر مختلفه. نرجع للمشاعر الفطريه دكتور. حلو. يعني الكلام اللي انت تقوله معناته ان احنا كلنا مخيرين او نقدر نختار كيف تكون مشاعرنا، ولكن ليست هناك مشاعر فطريه. نحن نعرف ان في شيء اسمه فطره انسانيه وبشريه. خلينا نقول ان الفطره ربنا فطرنا على الاشياء الاساسيه اللي تقدر تحمينا. يعني احنا مثلا لو خدنا مثلا كمشاعر الخوف، معظم العلماء بيقولوا ان الخوف مكتسب ما عدا الخوف من الصوت العالي والخوف من السقوط. طبعا في اختلافات كتير، بس معظم علماء الناس متفقين في الحته دي ان الطفل لما يكون على السرير ولا حاجه عاليه ويبقى هيقع، الخوف بيخليه يحميه. صح.
لكن لو دخلنا قدامه اسد هو لسه ما يعرفش، ممكن يقوم حاطط ايده في بقه ومش فاهم ده ايه. بالذات الاطفال يعني ما ده عندهم فطرتهم. والصوت العالي بيخليه يخاف ويقلق. فالمشاعر الاساسيه دي يمكن بيتكلموا عنها بحاجه اسمها الفايت اور فلايت، ان انا اما اجري او ادافع عشان احمي نفسي. تمام. وعايز اقول مفاجاه هنا بقى، ان تمام. الانسان بطبيعته الفطريه بينقسم لكذا مرحله. المرحله الاولى اللي مسموح بيها لغايه سن مثلا قبل البلوغ او البلوغ، هي المرحله اللي بنسميها مرحله الانسان. وانا حتى كمان مرحله الانسان هو الشهوات بتحركه، الغريزه، الاكل، الجوع، الشرب، الحب، الغرائز هي اللي بتحركه. صحيح. لما الانسان يكتمل ادراكه بقى ويبدا الوعي عنده يعلى ويبلغ، عشان كده التكليف الديني بيجي بعد البلوغ. صحيح. لازم يخلي مش المشاعر اللي بتحركني، لازم وعي وادراكي والصح والخطا اللي يحركني، حتى لو معاه مشاعر قد تكون انت مش عايزها. الانسان بقى عدم ادراكه للحته دي بيفضل سايب المشاعر تحركه فعلا. هنا معناها بقى الشهوه اللي بتمشيه. نعم. فساعتها ممكن يؤدي الى اشياء سلبيه في حياته. ويمكن حتى علماء النفس حتى اللي بيدرسوا حتى نجاحات الناس بدأوا يفرقوا ما بين أنواع الذكاء، قالوا أشياء كتير. صحيح. في الذكاءات. بنكمل الذكاء بس خلينا نذكر المشاهدين بأرقام التواصل يا البرنامج لطرح أي سؤال على الدكتور أحمد عمارة. 655 1416 للتواصل ولأي مشاركة تلفونية 655 1416 ونرجع للدكتور. 600 55 1416 سهلة الرقم جدا. طيب نرجع لموضوعنا ثاني. أنا صعب شوي بالأرقام. الصعب هو الشيء الذي لا تعرف الطريق السهل للوصول إليه. كل حاجة لها طريقة سهلة بس محتاجة مخمخة. أيوة. طيب نرجع لموضوعنا. فلقوا إن الذكاء كان لسه ولغاية النهاردة العلماء مختلفين في معنى الذكاء، وهناك مئات الاختبارات في الذكاء. نعم. فجم فترة قالوا الاي كيو، صح، اللي هو الانتلكشوال، يعني اللي هو بيسموه العقلاني أو المنطقي. وكان بيعتمد عليه في قياس نسب ذكاء البشر، لدرجه ان هم جم بعد فتره او لغايه ما لقوا بعد فتره ناس ناجحين جدا والاي كيو عندهم قليل، وناس الاي كيو عندهم عالي ولكنهم مش عارفين يحققوا نجاح. نرجعها للحظ، نقول ما هم من الحظ ما عندهمش، هم نصيب. لقوا حد يقول لك لما اقول له عمل بالضبط، ده تلاقي حد كده حسدك. احنا دايما كده الحاجه اللي مش فاهمينها نرميها على القوه اللي احنا الخارقه. اكتشفوا بعد كده حاجة تانية سموها الذكاء العاطفي. صحيح. وقيل مع اكتشافها في بدايتها في تقريبا في السبعينات أو الثمانينات، قالوا أن 80% من نجاح الإنسان ذكاءه العاطفي مش الذكاء العقلاني أو المنطقي. بمعنى لو واحد النهاردة عنده ذكاء، درجة ذكاءه اي كيو قليلة، ولكنه حبوب، بيعرف يتعامل مع الناس وبيعرف يكسبهم كويس ومش مشاعره بتأثر فيه، بيعرف يكسب الدنيا اكتر. لو واحد تاني بقى، لو واحد تاني عنده الاي كيو عالي جدا بس لو اتضايق ما يعرفش يشتغل، معناه ان مشاعره متحكمه فيه بيفشل. لو كان جعان ما يعرفش يعمل شغل. العلماء والعباقره يعني ماخذين فكره انه هو يعني هو جينيوس، ولكن هو اجتماعيا ما عنده اي بيسك. هاي صوره نمطيه بالفعل موجوده على فكره. الكرييتيفز مثلا، أيوة. الناس اللي المبدعين العباقره هي أيوة. مثلا مزاجيين، مزاجياتهم تتحكم فيه وتتحكم في ابداعهم لعملهم. ما هي دي بقى. حتى الدراما ترجمتها، يعني الدراما وصلت لنا هاي الصوره للناس العباقره انهم للاسف مبهدلين. خليني اقول حاجه مهمه في الدراما، ان الدراما بتبقى من منظور كاتب السكريبت او السيناريو، صحيح. ومنظور المخرج، وهم مش دارسين ومش علم، ممكن يكون قراءاته، صح. او ملاحظاته في الحياه. قد يكون شايف حد من عيلته ومن قرايبه او شافه عبقري كده، او قرأ قصص يعني اثرت في عقليته فكون الفكره دي. ولكن النجاح بجد كل ما الانسان بقى عنده القدره على التحكم في انفعالاته وانها لا تؤثر في قراراته، كل ما اصبح اكثر نجاحا. يعني في تجربه مشهوره جدا جدا في علم النفس اسمها تجربه المارشميلو. كانوا بيجيبوا اطفال ويحطوا قدامهم تقريبا مثلا 5 قطع مارشميلو. تمام. مارشميلو حلوه كده، انا ما كنتش اعرفها الا لما عرفتها مؤخرا. كلنا بنعرفها. انا ما كنتش اعرفها بصراحه الا لما كبرت. عرفتها بعد الجامعه على فكره، الحمد لله. بس من زمان عرفتها. فالمارشميلو كانوا بيجيبوا طبق فيه 5 قطع من الحلوى المارشميلو، ويدخلوا طفل وفيه هيدن كاميرا مخفيه، ويقولوا له بس كل واحده بس، ومعاك مده من الزمن، ممكن مثلا ثلث ساعه، مش فاكر بالظبط كانت قد ايه، المهم مده من الزمن. لو انت اكلت واحده بس وجينا لقيناك اكلت واحده في الثلث ساعه، هندي لك كمان 10 مارشميلو. تمام. لكن لو اكلت اكتر خلاص هم ال5 بس، خلاص. ويصوروا الاطفال
وبداوا يشوفوا مين الاطفال اللي بداوا يضعفوا، والمشاعر جياشه خلته خلاص مش مهم، انا هاكل دول. والاطفال اللي فضل مستمر لغايه ما التجربه خلصت على اكل واحده بس زي ما هم قالوا، وقدر يكنترول مشاعره، ودي كانت دراسات على الذكاء العاطفي، وادوا له بعد كده مارشميلو اكتر. تمام. وتابعوا الاطفال دول لغايه لما كبروا، وجدوا ان كل الاطفال اللي قدروا يمسكوا مشاعرهم وكلوا واحده بس كانوا من انجح الناس من المجموعه كلها. دكتور واللي ضعف معنا اتصال على الهواء. طيب. الو السلام عليكم. الو عليكم السلام ورحمه الله. اتصور فنان عبد الله بالخير ويانا على الهواء. يا هلا وغلا. تصور يا استاذ تصورت صحيح. الو انا مساء الخير. مساء النور والسرور، يا هلا، كيف الحال فنان الكبير؟ حفظك الله استاذي، ايش حالك حبيبي؟ الحمد لله بخير، انت ايش اخبارك؟ الله يحفظك يا ربي. الظاهر الموضوع حركك وخلاك تتصل في الدكتور. انتم تعرفون ان انا تلميذ هذا الانسان الموجود حبيب قلبي، ربنا يخليك يا رب. اليوم وانا حقيقه سعيد. انتم تعرفون بعض يعني من قبل. ربنا يخليك. قبل لا اكلمه، لا تلميذه، انا تلميذه. قبل لا اكلمه وارحب به، ابى اشكر تلفزيون دبي، اشكر الحقيقه احمد المنصوري، واشكر راشد اميري، واشكر الاداره على انها ابتدت او على الاقل اعطتنا فرصه لهذا الدكتور العظيم ان يشرح لنا ويبسط لنا ويشرح وينورنا ويعلمنا ويثقفنا ويبين الجانب النفساني والجانب اللي هو من خلال تجاربه من خلال اكاديميته العظيمه وصل الناس الى الحياه السليمه السهله البسيطه المبتهجه. فانا فخور ان تلفزيون دبي تكون فيه برامج من هذه النوعيه. سعيد بانكم انتم كمذيعين ياسين تحاورونه، لكن انا رجائي للتلفزيون قبل لا اوصل له اني اباهم يتيحون لهذا العملاق ان يشرح برامج يوميه يبتدي هو من الصفر معانا ويعلمنا ايش قاعد نبتهج، يبعدنا عن التعاسه، يعلمنا، يرشدنا، يوضح لنا لين نوصل الى الحياه السعيده اللي احنا نتمناها. اما الدكتور العزيز انت خلاص يعني قررت ان دائما تكون جيد جدا. ربنا يخليك والله، انت كلامك ده ربنا يخليك يا رب، انت رجل صانع للبهجه والسعاده، ربنا يا رب يديمها عليك. دائما مستمع ومحب، وانت حطمت صنامي الا شيء سويت لي بعد الفكره والمستنيره والبهجه وكل شيء تعلمت. ربنا يخليك يا رب. فانا الحمد لله سعيد ان من امثالك ودكتورنا العزيز كي توضح للناس وتبين للناس ان اكتفينا نحن 1500 عام ونحن ياسين نجتر الاشياء اللي كلها غلط. الحمد لله ان احنا وصلنا الى مرحله وجدوا عندنا علماء، وانت من القلائل اللي استطاعت اكاديميه كانها تصل للعالم باسره، مش بس عندنا في الامارات. فانا فخور وسعيد ومستانس ومبسوط، واحس ان احنا بدينا على الخطوات الصح. الشكر دبي والتكرار. اما لك انت يا دكتور العزيز بوسه جميله واتمنى لك دائما التوفيق، وحطم كل الاصنام الموجوده اللي احنا ورثناها ببرمجتنا الخطا. الله يخليك، اشكرك من القلب. بس قول لي كلمه قبل لا اسكر. ربنا يخليك يا رب. شكرا لك، شكرا على اتصالك، شكرا على متابعتك ايضا لنا وعلى مداخلتك. يعني هو ما كان عنده سؤال لكن مداخله عزيزه جدا. عفوا كلامه يمكن هو الكلام اللي انا كنت انادي فيه في هالبرنامج. والله انا كان عندي اصرار كبير ان الدكتور يكون اول ضيف، لايماني انه هو عنده قدره، يعني هالكلام في ظهره كان اقوله، انه هو عنده قدره لتغيير مفاهيمنا، تغيير مصطلحاتنا. نحن عشنا وايد في اشياء سلبيه وفي دوامه كبيره لان نحن توارثناها يمكن او يعني شبينا عليها، فنحن محتاجين فعلا ونحن في اجازه الصيف حتى نبدا منها نغير بعض الاشياء في حياتنا. وانا اقول له بديت من اليوم، انا في الزحمه قلت يا اما اتقبل الزحمه واوصل شغلي بكل ايجابيه وانا مبسوطه ومبتسمه، يا اما اروح بمزاج متعكر ابدا تواصل. سماح معنا مكالمه اخرى من دينا. الو السلام عليكم يا دينا. زينه. السلام عليكم يا زينه. زينه. السلام عليكم استاذ، اسمي زينه مش دينا. دينا ولا زينه؟ زينه. زينه بالزين. اي نعم. نعم، كيف حالك يا زينه؟ اهلا وسهلا. شو اخبارك؟ الحمد لله والشكر، الله يخليك. عندك سؤال للدكتور؟ والله انا طبعا اشكر تلفزيون دبي على هالبرامج الحلوه، وثانيا اشكر الدكتور احمد، انا اكثر متابعينه وهو يعرفني كل زين، انا حاضره كل كورساته هنا بالامارات وطبعا بالاكاديميه اللي نشكره من كل قلبنا، اللي خلانا نعيش بهالطاقه الايجابيه اللي احنا نعيش بها دائما. انا بالنسبه لي هو غير حياتي 180 درجه،
كنت دائما متشائمة، دائما مثل ما يقول. طيب زينة، عندك سؤال عايزة تضيفيه عن الحلقة؟ أغير حياتي وأغير حياة بنتي، وأشكره من كل قلبي. وصرت يعني من إذا ما أسمع يوم أحس إنه شيء ناقص بحياتي، لأن خلاني أشعر فعلا بالسعادة اللي ممكن إنه كل إنسان يقدر يعيشها بكل سهولة ويسر مثل ما يقول هو. نعم. عندك سؤال يا زينة ولا؟ ونحمد الله ويعني على وجوده هو بحياتنا. زينة الدكتور. نعم زينة، عندك سؤال؟ عندي سؤال انه بالنسبه هسه بهالزحمه الظروف اللي نعاني من عندها كاقتصاد، كمشاكل بالعمل بالهذا، كيف نقدر نحسن من طاقتنا على مود نزيد من اندفاعنا للعمل؟ نعم، هذا سؤالك يا زينة؟ نعم. شكرا لك، إلى اللقاء. شكرا لك. مع السلامة. سمعت سؤالها يا دكتور؟ طيب هي بتقول ازاي لو واحد بيمر بظروف في بعض الدول العربية، ربنا يا رب يعدي الظروف اللي عندهم على خير، ازاي ان انا لو حصل ظروف في العمل او ظروف في الاقتصاد اعرف اعدي الموضوع بما لا يؤثر على مشاعري. وهنا يمكن هقول معلومة بمثال وهكملها بالشرح في المشكلة دي او في السؤال ده. دايما بقول للناس لو انت رايح تلعب جيم مثلا، في ناس بتروح تلعب جيم عشان يبقى جسمي قوي. ايوه. فده بيبقى معلق الاستمتاع والسعادة بالقوة بعد ما يشوف النتيجة بعدين. فيبقى أثناء السعي متوتر وبياخد وقت، وده في الغالب بيقع أو بيتعب أو بيزهق. وفي إنسان تاني يقول لأني قوي أنا بروح ألعب جيم. صحيح. فأنا رايح لأني قوي وبزود القوة أكتر وبحب القوة دي. فأنا دلوقتي لو أنا في ظرف ما اقتصادي ممكن أحس إن أنا فقير، وإن أنا لما هشتغل والظروف تتحسن هبقى غني. ده اللي بيجيب مشاعر ألم أو ضغطة، أو ببقى بجري بسرعة مستني النتيجة تحصل. وفي إنسان يقول لأني غني وأنا غني عشان ربي غني، فأنا كده كده هتجيلي أفكار وهحول الأفكار اللي عندي لفلوس، فهي أنا عندي عملات أصلا، وبالتالي أنا بتفنن أيا كان الوقت اللي هيحصل هاخد وقتي، وبإحساسي بالغنى فهو أصلا بقى مستمتع وبقى رايق، هقدر أطلع أفكار بهدوء وهعدي الموضوع بتحدي. زي اللي بيلعب جيم، بحب دايما أديلهم مثال بالجيم. نعم. أنا بلعب جيم فأنا مستمتع وأنا واثق إني هعدي، فأيا كانت النتائج اللي بتحصل بتزيدني شغف وتزيدني قوة وحماس، ودي كلها مشاعر بتكون رائعة أو سعيدة. نعم. كان في سؤال بس الوقت ذهبنا. نعم تفضلي. السؤال يعني هموت الوقت في ثواني كيف ممكن نترجم اللي تقوله دكتور؟ يعني كيف نحن نغير تفكيرنا للناحيه الايجابيه؟ طيب انا هدي مثال بسيط جدا، ويمكن انا قلته كذا مره في حاجات ليها متعلقه بالاحساس بالسلام الداخلي. والتجربه دي بسيطه والتمرين ده بسيط ولكنه قوي جدا باذن الله، عشان اتحكم في افكاري وبالتالي مشاعري تبقى تابعه لافكاري. ان انا اجيب كاسيت واشغل صوت عالي قوي، او حتى اغنيه او موبايل او حتى اي جهاز بيطلع صوت او اغاني بلاير، يعني اما اني اطلع صوت عالي غير محبب لنفسي، او اشغل اغنيه لمطرب ما بحبوش خلاص، ودوشه او الصوت انا مش بحبه الراجل ده، او مش بحب الاغنيه، او حتى الموسيقى نفسها ما بحبهاش، واشغلها على الاخر او الهيدفون اخليه على الاخر، واغمض عيني والصوت عالي جوه، واقرر ابقى هادي رغم انف الصوت. ايوه انا هبقى هادي. انت سويتها بأحد لو قلت صعبه مش هتعملها. قول انا هجرب تجربه لذيذه. غمض عينك كده وبهدوء، عايزك تستمر 20 ثانية أو 30 ثانية بس في حالة سكون وهدوء رغم أنف الصوت اللي بيحصل. لو عرفت تجيب 30 ثانية إذن أنت رائع. اقعد كل مرة طول المدة، خليها دقيقة، دقيقة ونص، دقيقتين. لو عملت التمرين ده 7 أيام بس هتفاجأ إن بقى ظروف الحياة اللي بره أيا كانت أنا بعرف أحافظ على تفكيري وبالتالي مشاعري، وابدأ ساعتها طور حياتك إن شاء الله. بنجرب يا دكتور وبنخبرك، ونحن شاكرين لك جزيل الشكر دكتور أحمد عمارة، مدرب واستشاري الصحة النفسية بالطاقة الحيوية، تواجدك ويانا في الحلقة الأولى من تواصل، وإن شاء الله تواصلنا يكون مستمر إن شاء الله، وإن شاء الله يكون بداية خير، ويعني ينشئ حالة من البهجة زيادة عن البهجة اللي أنتم عايشينها في الإمارات دايما يا رب. إن شاء الله. نورتنا يا دكتور، شكرا لك. ومشاهدينا راح نطلع فاصل. قبل ما نطلع الفاصل نذكر بفقرة الزميلة ميثا إبراهيم. نعم، الفقرة الأسرية والفقرة الاجتماعية، واليوم عندها موضوع وايد مهم عن سنة أولى زواج. تابعونا بعد الفاصل.